السلام عليكم شباب وبنات، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. معكم ارجان بفيديو جديد. اليوم يا شباب فيديو تبعنا راح يكون شوي غريب. راح يكون عندنا اليوم يا شباب طريقة تغيير ال server. مثل ما عم تشوفوا انا عندي server اوروبا يا شباب، وما فيني غيره لبعد 60 يوم يعني. فهذا التحديث اليوم نزل، بتوقع مع ال RP نزل، اول ما نزل ال RP نزلوا سوا. قبل شوي يا شباب كنت العب امريكا الشمالية. خلينا نشوف نتائج المهرية. برونز، وين لازم امريكا الشمالية يا شباب؟ مثل ما عم تشوفوا هاي اوروبا، لسه قبل امبارح، لسه قبل ما ينزل التحديث يا شباب. هاي كنت العب سولو، قلت راح العب سولو على ال Conqueror على امريكا الشمالية، لانه بصراحة اوروبا والشرق الاوسط كتراني الهاكات فيهم. فلعبت شوي، لعبت game واحد امريكا الشمالية. شو هاي الغازية يا شباب؟ المهم ف شوي ال ping كان عالي، فقلت بدي غير server، ما زبطت معي. ف دورت هيك وهيك، فلقيت glitch غريب شوي يعني. ف لعبت شوي فيها فزبطت يعني، رجعت غيرتها لأوروبا يعني. فهلا يا شباب بنشوفكم ال glitch سوا، وبنشوف كيف تغيرون ال server. يعني اي واحد دخل امريكا، دخل اسيا بالغلط، حدا دخل معاه راح وهيك، ف ان شاء الله الكل يستفاد، واللي دخلوا غلط يرجعوا للسيرفرات اللي بدهم ويزبطوا الامور. فيا شباب ال glitch كالتالي: تدخل على الخرائط، تدخل على ال room، انشاء غرفة. هاي بنعمل غرفة، موافق. كويس ما اخذنا صرفنا بطاقة. مثلا بنعمل غرفة squad، اي شيء بدكم، اهم شيء اعملوا غرفة وغيروا ال server لل server اللي انتم بدكم اياه. مثال انا راح العب امريكا الشمالية، اختار امريكا الشمالية يا شباب. هاي اخترت امريكا الشمالية، okay، وسكر ال room، اغلاق الغرفة، ارجع هون، فوت على الاعدادات، نزل تحت، رجع لعند ال server عندي امريكا الشمالية. إيه نعم يا شباب، والله glitch خرافي يا شباب، يعني سهل كتير. اهم شيء يكون عندك بطاقة room يا صديقي، بسرعة دبر بطاقة room قبل ما يتسكر ال glitch. يعني اذا شركة حست فيه بتوقع راح يسكروه بسرعة. فاي واحد يا شباب دخل غلط، دخل هيك وهيك، بسرعة يغير ال glitch، يستلم بطاقة room، يشتري شو ما يقدر يعمل ليغير ال server. okay وبس يا شباب، هذا الفيديو كان تبعنا لليوم. واكتبوا لنا بالتعليقات يا شباب اذا حابين ننزلكم دائما هيك شغلات، جليتشات، شرح احداث، events، مهمات ال RP. اذا حابين ننزلكم كل اسبوع مهمات الاسابيع الاول والثاني والباقي يعني. فاكتبوا لنا بالتعليقات يا شباب اذا حابين ننزل هيك فيديوهات قصيرة و مثلا جليتشات، شو ينزل glitch، شو ينزل تحديث، شو ينزل events جديد، شو ما ينزل مهمات اعملكم اياها. okay وبس يا شباب، هذا كان فيديو تبعنا لليوم، ان شاء الله ينال اعجابكم. لا تنسونا من ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس مشان يوصلكم اشعار كل ما انزل فيديو او نفتح بث مباشر. وبنهاية الفيديو كالعادة ربي يحفظكم ويوفقكم كلكم. سلام.